بسكوت جوز الهند خالي جلوتين وسكر. دي البسكوته اللي كنت باكلها كل يوم في رحله التخسيس بتاعي، ومن غير ما ازيد ولا جرام واحد في الوزن. عارفين ليه؟ لان سعراتها الحراريه منخفضه جدا. عمركم ما هتلاقوا بسكوته صحيه بالسعرات الحراريه دي، وده اللي كان بيخليني اقدر اكل منها بالاربع بسكوتات، بتديني احساس بالشبع لفترات طويله، وفي نفس الوقت بستمتع واخس من غير اي حرمان. تركيبه من المكونات بجد عملتها طلعت لي بسكوته هشه ومقرمشه طعمها يكسب البسكوتات الجاهزه، وكمان سعراتها الحراريه اقل برضو من البسكوتات الجاهزه. كالعاده هقول لكم جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، وما تنسوش يا حبايبي تشجعوني باللايك والشير والكومنت الحلو. مقادير البسكوت معايا بسيطه جدا. اولا انا هعمله بدقيق الذره اصفر او ابيض. انا معايا اصفر واضح جدا اهو يعني في التصوير. هحتاج منه كوبايه. استخدمت في القياس الحاجات معايا النهارده الاكواب المعياريه. مش متوفره عندك يبقى هتاخدي كوبايه عاديه من البيت تثبتيها في كل حاجه هقولها النهارده. يبقى معايا كوبايه من دقيق الذره الاصفر، ربع كوبايه من جوز الهند اللي معايا يعتبر مبشور على ناعم، ربع كوبايه من زيت جوز الهند. طبعا احنا بنعمل وصفه بسكوت بجوز الهند، فلازم كل حاجه يبقى فيها كده جوز هند عشان تقوي النكهه جدا. بجد يعني مفيش اقوى من نكهه زيت جوز الهند. خطير خطير، وفي نفس الوقت صحي جدا. طب مش متوفر عند كل الناس، يبقى تقدري ان انت تستخدمي زيت زيتون لو تحبي طعمه في وصفه بسكوت مسكر. ممكن كمان تستخدمي زبده طبيعيه او سمنه بلدي تسيحيها وتاخدي منها ربع كوبايه. هحتاج كمان بيضه، وما ينفعش نستغنى عنها في الوصفه دي، بتساعد على ربط الحاجات في بعضها. معايا كمان بيكنج باودر وسكر دايت للتحليه. كالعاده السؤال المعتاد، ايه بديل للسكر الدايت؟ ينفع تستخدمي سكر جوز الهند وسكر التمر بالكميات اللي تحبيها. اما اللي هيقول لي ينفع استخدم عسل او دبس تمر، ما ينفعش نهائي، الا لو انت مش فارق معاكي يبقى البسكوت طري، مش عايزاه مقرمش، استخدمي عادي عسل او دبس تمر. بدائل لدقيق الذره في الوصفه، لو عايزاها برضو تكون وصفه خاليه من الجلوتين، ممكن تستخدمي دقيق الرز او دقيق الحمص. طيب اللي عايزها بقى بالشوفان او بالشعير او بالحبه الكامله، تحفه، هينفع جدا. ولكن بقى كميه الدقيق ممكن تختلف من نوع للتاني علشان تظبطي قوام العجينه في النهايه. لقيتيها ناشفه معاكي بتزوديها شويه ميه، لقيتيها طريه بزياده بتزوديها شويه دقيق. يعني تظبيط قوام العجينه في ايدينا احنا. يلا بينا نشتغل في الوصفه على طول. اول حاجه هنزل بيها في طبق كده البيضه. طبعا هضيف عليها فانيليا خام او فانيليا اللي هي السائله زي ما انتوا عايزين. وكمان هنزل عليها بربع كوبايه زيت جوز الهند. هقلب البيضه مع الزيت مع الفانيليا. الناس اللي دايما بتسالني بتستخدمي زيت جوز الهند يعني بشتريه منين او كده، يا اما بيجيلي من بره يا اما بشتريه من شركه امتنان. لازم تجيبيه من مكان موثوق فيه، وما ينفعش ابدا زيت جوز الهند اللي بتستخدميه للشعر. الشعر غير خالص الاكل يعني. تمام زي الفل. دلوقتي هنزل عليهم بربع كوبايه جوز الهند المبشور، واللي معايا زي ما اتفقنا على ناعم. يعني لو عندك الخشن ممكن تنعميه شويه انت في المطحنه. وكمان هنزل عليهم بكوبايه دقيق الذره. طبعا كنت هنسى السكر. انا عماله اقول في حاجه مع السوائل المفروض ان انا اقلبها، للاسف نسيت خالص اضيف السكر، بس مش مشكله. هنضيفه دلوقتي مع المقادير الجافه. انا بالنسبه لي زي ما اتفقنا هستخدم معلقتين كبار سكر دايت. استخدمي على حسب رغبتك، زودي قللي براحتك. واخيرا معلقه صغيره بيكنج باودر. ونقلب كل المقادير كده في بعضها، وهنشوف العجينه هتبقى مظبوطه ولا محتاجه اي اضافات. ناشفه وجافه وبتفرول معاكي يبقى محتاجه سائل. مظبوطه قوامها مظبوط يبقى مش هنزود اي حاجه. هقلب افضل يعني بايدي كده علشان احس قوام العجينه. في البدايه اخلط كله في بعضه حلو قبل ما اقول انا محتاجه ميه ولا لا. واضح معاكم ان في كده العجينه مفروله، يعني ما ينفعش تبقى عجينه بسكوت بالشكل ده. محتاجه لاضافه سائل. اللي انتوا شايفينه ده كده يعني محتاجه لسائل يربط الحاجات في بعضها. شويه ميه او شويه حليب. معايا كده شويه ميه، وننزل بالميه تدريجي، يعني حاجه بسيطه في حاجه بسيطه كده. ما تستعجليش وتحطي كميه كبيره. اهو بصي، مجرد حوالي معلقتين من الميه ظبطوا القوام جدا. بصي العجينه كده مظبوطه ازاي، تحفه اهي، طريه سهلة التشكيل جدا، ولا هي مفرولة ولا هي طرية بتلزيقة في الايد. ده اهم حاجة. دلوقتي هبدأ مرحلة التشكيل. ادي معايا العجينة كده. هزود عليها رشة بسيطة كده من جوز الهند المبشور من فوق الوش، بيدي شكل حلو قوي يعني وانا بشكل. واغطي العجينه بكيسه تانية كده، ونبدا نفردها بسمك يكون رفيع. كل ما فردتي بسمك رفيع طبعا بتطلع معاكي عدد اكتر، والبسكوته بتطلع مقرمشه.
وانتي بتفردي كده لو حاسه ان العجينه معاكي مفروله دي يعني جافه ناشفه بزياده ومحتاجه لشويه سائل ميه او حليب. لقيتيها مظبوطه وبتجري كده معاكي في الفرد زي اللي معايا كده، يبقى خلاص مظبوطه كده. انا فردت العجينه، دلوقتي هقطعها باي قطاعه بقى متوفره عندك او حتى كوبايه اي حاجه. نشوف كده بقى سمك بسكوته. بسم الله اهو، ده شكل البسكوته وده السمك بتاعها كده ممتاز. لسه هتنفخ شويه معانا في التسويه في الفرن، وهرصها في صينيه مدهونه مسحه زيت. طبعا كل قصاقيس العجين الباقيه دي هرجع اجمعها كده من تاني وافردها من تاني لغايه لما اخلص كل العجينه دي ما يبقاش فيها ولا فتفوته. وده كده معايا بيكون شكل البسكوت بعد ما خلصته. بسم الله ما شاء الله، طلع كميه حلوه جدا. دلوقتي هدخله الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط لغايه لما بقى يستوي وياخد القرمشه اللي انا حباها. ده كده معايا بيكون شكل البسكوت. بسم الله ما شاء الله، شكله تحفه، ريحته تجنن ولا غلطه. قعد معايا في التسويه يعني تقريبا ربع ساعه، من 15 ل 20 دقيقه كده علشان يقرمش وياخد لون ذهبي خطير. بعد ما بخلص التسويه خالص بطفي الفرن بقى وبسيب فيه البسكوت جوه شويه علشان السخونيه اللي بيبقى فيها لسه الفرن دي بتساعد على القرمشه اكتر واكتر. جربوا التركه دي هتفرق معاكم قوي في البسكوتات وفي المقرمشات. تعالوا بقى كده نشوف مع بعض قرمشه بسكوته. بصوا ده شكلها خطيره، بصوا الجمال، هشه جدا، مش محتاجه بقى غير كوبايه الشاي اللي تسقسقي فيها البسكوته بجد يعني. بالنسبه للسعرات الحراريه في البسكوته الواحده، هو طلع معايا ما شاء الله حوالي 22 قطعه من البسكوت. طبعا ممكن على فكره تطلعي عدد اكتر لو استخدمتي قطاعه اصغر في الحجم، او سمك البسكوته خليتيه ارفع كمان من اللي انا عاملاه، هيطلع معاكي يعني يمكن ضعف الكميه اللي انا عاملاها. سعرات البسكوته الواحده هتوصل ل 40 سعر حراري، طبعا سعرات قليله جدا. تقدري تاكلي 4 بسكوتات حتى جنب كوبايه قرفه او شاي اخضر او ايا كان المشروب ايه في وجبه سناك، واستمتعي بكل قطمه فيها. هشاشه يعني عمرك ما لقيتيها قبل كده في بسكوت، بجد خطير واحلى من الجاهز بمراحل. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. مستنياكوا اكيد تجربوا الكيك ده باي نوع دقيق من اللي قلتلكوا عليه ينفع في الوصفه، مش شرط خالص دقيق الذره، وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات. رايكم بيهمني جدا، واشوفكم مع فيديو جديد. مع الف سلامه.